السلام عليكم. ان شاء الله غادي نقدم لكم اليوم بسكويت للاطفال محشو بالشوكولات. المقادير ديالو جد بسيطه. السلام عليكم. الفيديو ديالنا ديال اليوم ان شاء الله يكون عبارة عن بسكويت معمر بالشوكولات، خاص بالاطفال وحتى الكبار، علاش لا. المقادير ديالو جد بسيطة كيف كتلاحظوا. عندي هنا نص كاس ديال السكر، العبار دائما بكاس العنبه، نص كاس تقريبا فيه 60 غرام، وعندي نص كاس ديال الزيت المائده، جوج بيضات من الاحسن يكونوا بحرارة الغرفه، كيس ونص ديال خمارة الحلوى، ونص كيس ديال ال vanille. عندي قبصه ديال الملحة والدقيق على حسب الخليط. وفاش غادي يطيب غادي نحتاجو النوتيلا اللي غادي نسخنوها شوية في فوق الماء دافي باش نلصقوا بها les biscuits. كنبداو على بركة الله. غادي ناخذ جوج بيضات، بسم الله. غنزيد عليهم قبصه ديال الملحة، نص كيس ديال ال vanille، ممكن تنكوها بقشور ديال الحامض. غنخلط البيض مزيان. نزيد السكر، نزيد الزيت، غادي نزيد خمار ديال الحلوى، وغادي نبدا نزيد الدقيق. غادي نبدا نزيد بشوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة. دابا من بعد ما كملت العجينة ديالي غادي ناخذ شوية ديال الدقيق نرشو فوق الطابله ونسرح العجينة. العجينة كتبقى رطبه، ما تكونش قاصحة. من بعد ما سرحت العجينة ديالي ولا دقيقة على هذا الشكل كيف كتبانوا كيف كيبان لكم، غادي ناخذ فرشيط وغادي نطقبها كاملة. من بعد ما طقبتها كاملة غادي ناخذ طابع دائري وغادي نطبعها الحجم اللي بغيتو نتوما. من بعد ما كملتها خديت لاطه درت فيها ورق الزبدة، ممكن انكم دهنوها غير بالزيت. غادي نستفها في اللاطه. صافي، دابا من بعد ما كملنا العجينة ديالنا، العجينة اللي بقات لينا غادي نسرحوها ونديروها نفس الطريقه. غادي ندخلو لاطه الفران يكون سخون من قبل حتى كتحمر لينا العجينة من التحت، تنشعلو لها من الفوق يتحمر لينا الوجه ديالها. صافي، وكنخرجوها. دابا من بعد ما طاب الصابلي ديالنا او البسكوي، هذا غير نص الكميه، النص الاخر مازال تيطيب. كيف كتلاحظوا كيتحمر غير شوية من التحت. النوتيلا ها هي ذوبتها وخلطتها، خليتها في القرعة ديالها وحطيتها من وسط كاسرونه سخون فيها الماء سخون. غادي نحط شوية ديال الشوكولاط الوسط ونلصق وحده مع وحده. بهذه الطريقة. غنكمل بنفس العملية البسكوي اللي عندي كامل ونوريكم الشكل النهائي. هذا هو البسكوي ديالنا من بعد ما كملته في التزيين، راه كيجي زوين بزاف وتيعجب الدراري الصغار بالاخص. كنتمنى انكم تجربوه ويعجبوا وليداتكم، بالصحة والراحة.